اوراق. دفاتر شعر. دفاتر شعر. فلوس. والله العظيم نصيحة اخويه. معناها ما انصحك لان والله اني اغرقك هني والله. لا لا ما بغرقك، لا فيها اشياء خاصة. والله والله لا غرقك، لا تجينا والله اغرقك، لا سويت شيء والله جابتني امي وابد وغردت فيني بعد. والله جابتني وهذا انا اكلمك. انا ولا احمد؟ اثنينكم. ها تعال جرب حظك. تعال جرب والله اني اغرقك والله. ايه يمكن وان جربت حظي وطبقت كلام خلك قده. يمكن ما تحضر الحفل النهائي بعد. ها؟ يمكن ما تحضر الحفل النهائي. على السرير شيء. انا صلاة الفجر بيصلى عليكم. يا يتهدد وبعد شو يلا خلاص صلى العصر. صلى الفجر يصلى علينا. لا احنا ما نوصل كذا احنا ما سوينا شيء قاعدين. انا اوصل كذا. لا احنا ما نوصل كذا. لا اي انت ما توصل كذا. احنا مش مجرمين. يعني انت اللي جاي علينا وتهددنا. نعم احنا مش مجرمين. قاعدين ايش حالاتنا قاعد نفتر. احنا اذا اقرب شيء نسويه يمكن وديك مستشفى ما تدخل السجن. قال ايش؟ قال انصحكم. ما جابت امها اللي يغرقني. يا عمي روح وروح. كيف اللعب بس؟ كيف اللعب؟ مبروك يا سعد، مبروك. ترى احنا كنا متفاعلين من وسط الماء والله. لا تطيح ما تطيح تجيب. لا سوي يا زلمة تحرك انت الان وانت عليك. رفا ايش جاك مني؟ وانا يا ابن عمي وانا اخيك. لا وش جاك؟ مسفون مسفون. اسحب اسحب. مسحوب مسحوب. انطر. مدفوع مدفوع مدفوع. موزون موزون. موقوف موقوف موقوف. لا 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 موسوط مدفوع مدفوع مدفوع. ليش؟ ملفوف ملفوف ملفوف. موسوط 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 موسوط. ملفوف ملفوف. بلف انا. لف انت يلا. ملفوف ملفوف. خلنا جنب، خلنا اوزن نفسي بس. موزون موزون. منفوس منفوس. ايش منفوس؟ ماشي ما لفيت صح. وين الخطر؟ منطقة الخطر. خطر هنا. اشواء يا دف دف دف. ملفوف مدفوف مدفوف. صارت تفجر اجل ها؟ صارت تفجر ها؟ مدفوف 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 مدفوف. انت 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 انت. عربيري عبري عبري. مرفوع مرفوع. ها لا والله يا اخوك. ايوه جنم برم. دف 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 دف. ايوه دف مرة قوة قوة قوة. يا حلو والله حلو الاسماء. دف من هناك. اقلب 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 هناك. لا دف دف. بعض الناس قالوا ما جابت امه، ما جابت امه اللي غارقن. دف دف. وشو؟ قال ما جابتها امه اللي غارقن. يهددن مكانا. وصلاة الفجر يصلون علينا علينا. كيف بس الدفة هذه؟ فخمة صح؟ فخمة شكلها اللي بتفشنا. تشنا تشنا تدخل فيها كل ما. يا دف دف من هنا. مدفوف مدفوف. لا لا صالح ترى معنا اغراض خاصة صالح. لا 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 معي اغراض. ايه ايه يا اسماعيل ولد لازم اقول لك اسماعيل. ايه صالح صالح معي اغراض خاصة يا ولد بسرعة. لا لا يا ولد ولد يا صالح صالح تعال بيك تعال بيك تعال بيك. معنا اغراض يا صالح. ولد وجه وجه يا صالح والله ما وجه يا اسماعيل. المايك المايك يا ولد يا اسماعيل. معنا اغراض يا صالح افهم. اخذ معنا مايك. دز دز صالح صالح ايش علمك؟ اي ولد ولد وجاك مني يا ولد عمي وانا لا دز. لا مو هني يا غبي. لا لا اسحب هناك ورا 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 ورا. ولد وكل من شرك خذنا يا ولد. انا انطر انطر انطر. خلاص لا خلاص صلاح خلاص. جرب يا صالح وانا اراويك. جرب هني وانا اراويك. صالح يا رب يخرب يا رب يخرب. انزلوا خلوا احنا نركب في القارب دور. انت كذا يعني نظامك كذا والله ما انزل. اسمع. شغل. شغل من اللي باكر. شغل باكر خلاص الحين ما يجي شيء. اشغل. شغل. خله يخرب المايك. شغل ولا شيل؟ المايكات خرب. انا شيل المايكات يا شباب. شغل يا رب يخرب. يبي لك مباراة. الجو فنان صح؟ تشق زين تشق زين. حرام عليكم ضخمة يا. ايش المايك؟ على ذا اللي خربها. عليه هو الخصم والفلوس. والله اني ابغى اخرب عليهم بس. يلا مرة ثانية تقول اتحداك تشغلها ها؟ لا. وانت ومسر ترى ما فيها الا ماء. اتحداك. اسمع ما فيها الا ماء. وش هي؟ عيونك قاعد تسوي كذا تقزقز. انت لو ما في الا ماء. لا والله ثم عيوني ما طفيتها. لا والله ثم عيوني ما طفيتها. لا قوم عليك. اي والله ثم عيوني ما طفيتها. اسكت. ارتفع. اقول سوقها. ابو مستر. انا ابو مسفر، انا ابو سعود. انا ادزك ولا تدزني ولا ايش الوضع؟ والله العظيم والله. بس ارسلت الحين واحد بس. انا ناوي فيك. تعال اطق تعال. لو انت مبادر بيدك والله اني اغرقك يا صالح. انت خالص هذا انا اللي اقول كلام. لا ما خسى والله. انا اللي قلت. ما خسى والله. ها تعال ان كنت رجال سوي. ما خسى. وتبطي. ما من عيب الكلام. سوقها بس. سوقها لا سوق بالحديقه. روح جتنا روح اسحبه. والله لا عندنا طيب. يا رجال تك على الله. دبوس. اوريك. لا. العظيم يا رجال تمسك. لا ولا. يلا خلها يدفني. فيصل خلها يدفني. لا تشق في هذا. صالح اسحب هذه بس. لا اسحب معي صالح. اسحب معي اذا تبدا. اسحب معي ولا شيء. يا اخي المزحه اللي ما لها معنى. اخر بيتكلم المزح اللي ما لها معنى انت. يلا ترى قاعد اراجع يا ولد. خل المزح ثقله. خل انا برجع. اي تعال يوم التفت علي رحت. تعال يا صالح. صالح شوف هذه. تعال بس صالح تعال كمل. شيل مايكك. شيل مايكك. شيل مايكك ووقف. ايش اكمل؟ لا كمل تعال. شيل مايكك. تعال يلا تعال فقع وجهك. تعال والله لا تقدر لا تفقع وجهك. تعال اعلمك كيف تفقع. والله انا حجكم. تعال يلا تعال. عاد انا مخليك على راحتك. لا خلاص امس. ما تشيل مايكك. انا مخليك على راحتك. شيل مايك احتراما للمايك والله. يلا عشان ترميني. يلا. لا احمد لا ترمي. يلا ارمي. لا ترمي. تعال. غيراني وغلط عمري. صالح انا لحالي. تعالني. انا لحالي تعالني. قرب. يلا معي مايك. والله يخرب. والله اني يخرب. يلا تعال. دف فلدي. تعال. اوه اكبر عليه والخدعه ما قدمها. تعال قرب. اوه خدعتني. ايش خايف؟ تعال انت خايف. ايش خايف؟ حتى الخايف انا ولا انت؟ دف ذي. ايوه دف ذي وتعال. اعلمك كيف. كفو. ايوه قرب. بعد صالح بعد. انا وضتك والله. تعال يا تعال. وحش. امسك وراك. تدري ايه نذر. ايه نذر لو ما معي ذاك. يا رجال نذر لو ما معي اني يا تعال يوم جيت تفلح. والله العظيم لو صار في شيء اني لا اغرقك. ها قسم برب الكعبة لا اغرقك. والله لا اغرقك. سوقها بس سوقها. دن هناك. روح هناك. الثاني يقول طالع يقول بك مايك. يا اخي اخ. دن محاولة. واحد اسمع يقول تعال. اسمع والله لو جاه شيء يا صالح والله العظيم ما تروح بها. دن بس احمد ربك. هناك اسحب. يا رجال ما غير سؤال. روح خربت علي المذاكرة خربت علي. سعود مرحوب. ها؟ روح يبونك هناك. يا اخي لاحق على بروفه سهلة. يلا احمد روح. عشان نغرق فيصل اعطيني المايك اللي معك. نصيحة كاس معي قدامك لا تمزح مع اسماعيل. ليه؟ نصيحة. والله انت ما يمزح معك يا رجل، اعوذ بالله من ثقل يدك. ما تكلم عن رضاك، كان اكلمك قدامك، لا تمزح ما معك. اتكلم بوجهك بعد، الله يثقل يدك. لا ليش تدزنا على الماي هني وتعرف انت ايش وعارف انه ما شغلها اصلا، عشان تقول ليش دزنا. ها؟ ما شغلها صالح. ما شغلها، هو رايح يمزح بس يقول بخوفك. سامع داوود. بس احمد يا شيخ اعوذ بالله. ما يقدر. انا يوم سمعت قلت خلاص شغلها على طول. ما هو مشغلها. اي هو عارف انه هنا. لا يوم قلت لا انا قلت خلاص شغل، جه هنا يا احمد قال شغلها. ولا قال شغل يطفي شغل يطفي. معكم مايكات. خابر. مسخرة. احمد بظل طفشان دام لحالي، بظل زهقان دام لحالي، اسماعيل النصار عطنا سواليفك. وين صالح؟ وين عليه؟ تعال يا صالح، تعال الحالي، تعال تعال. وديناه ذا خلاص. والله بشوف صالح هو بيطيح. يلا انا ابو مسفر رفاق. لعبتك يا رجل. انا ابو مسفر رفاق، بركب مع الرجال انت تدري تركب، اصبر. تلقائي. قولها. لا لا ما عليك من لا. تعال تعال. تعال. يطيح. انت لا اسحبك الحين. لا اصبر والله، ارجع ورا هناك. بيركب معك ابو مسفر. تعال تعال اسماعيل، قطب تعال لفه تركب، اصبر اجيك. بسم الله. صالح والله انت ارجع يا صالح، انا اقولها جد. بسم الله. صالح نعم ان شاء الله. قرب والله اني ابغى نعم إن شاء يا اخي بيركب معك يا ابو مسفر، لاني بيركب بروح معك. والله. بخليك تركب حالك. عندي شغله في الاعداد اقسم بالله. روح له، تعال روح وتعال. يا ابي عرب قبلي. ما عليك. بركب والله هنا شوي. خلاص من رجعت الحين لا. بابطي هنا ما وراي شيء ذا الحين ما هو بدوري والله. والله قدامي عرب. طيب ما عليك. يا ابو مسفر خليه يركب معك، انت بجهة وبجهه، ما هو بطايح فيك. اجراءات اختصاصيه. ما هو بطايح فيك. قرب وراك. ممنوع يا ابو محمد، هذا القارب امانه عندي. نعم مزحك لك. انا علمتك واحد من اثنين. انا شوف انت تعرف اني ما احب. شوف قول لا اله الا الله. قول لا اله الا الله. قول لا اله الا الله. قرب اركب. قول لا اله الا الله. واحد. اسمع. اثنين. شغلها ترى والله لا ازعل عليك. والله لا ازعل عليك. طيب اقولها جد ما تمزح، والله لا ازعل عليك. شغل. انا الحين تحسبني امزح معك. خلاص ها والله تحسبني امزح. قرب اركب في ذا. ما تقرب الحين. صالح والله العظيم ازعل عليك يا صالح. والله انا اشغلها. صالح فكني من شرك الله يرحم والديك. والله لا اشغلها يا صالح، انا اقول لك يا صالح. والله لا اشغلها. والله اقول لك فكني من شرك لا تمزح معي، الله يرحم والديك. والله لا اشغلها. والله لا ازعل عليك. صالح والله لا اشغلها. والله العظيم لا ازعل عليك. نذر بدون نذر، بدون نذر. صالح الله يرحم والديك فكني من شرك. انا اعرف ننذر. ترى اتكلم من جد. ها فكني من شرك رحم ولد. فك صالح، طفى طفى يا ولد. استايق وسر. يلا يلا وتقرب اركب. ها ومسفر. شوف دام هنا ما هو متاثر بالنافوره. صالح مروق. اختار. ما عاد مثلني كلمتي يا صالح. الخيار لك يا مسفر. ما عاد مثلني كلمتي وانت بصرك. اصبر، تقرب اركب في القارب ولا شغل؟ ما عاد مثلني كلمتي وانت بكيفك. طيب جاوبني، تقرب اركب في القارب ولا شغل؟ ماني مقرب غير انت. ما يبك تركب يا شيخ. عني علمتك ابو محمد. احجز دور، احجز دور. مطر رذاذ. امسك امسك بزايد. زينة مسفر زعلانة زينة. الله يجعلني يا شيخ. تهب محريحه ما تهب مويه بس. صالح عيون صالح. والله ما عاد مثني كلمتي. والله يا ابو مسفر لو ماني احبك، والله والله لو ماني احبك كان غرقت. تعرف محبتي لك اني لا شغل صدق. الله يحبك. لا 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 اخر مرة والله. ولد صالح خلاص خلاص والله والله خلاص خلاص. تعال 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 تعال. ما بيك. اسمعني عطني اياها. ابيك. طابت نفسي. ها تعال اركب اركب تعال اركب. يا الله ابو مسفر والله. اقعد يا ابو مسفر. ها اقعد يا مسفر. خل لا لا في ماء. ارجع يا مسفر خلني العب معك. مسفر يلا روح روح صالح روح. مسفر زعلان. انا قلت والله انت ازعل يا ابو محمد. يا مسفر اعرف كيف اراضيك يا مسفر. تزعل على طول والله يا مسفر يا اخي الله يهديك. ما يمزح معك. يلا لا اصبروا. كيف طريقته ذا؟ لا اطيح انا ولا ثبت ثبت هو هذا. ما هو يغرق. لا ما يغرق. روح. والله ما يغرق. انت بس لا تركز وزنك بجهة واحدة. روح. والله اني اركب يا رجل، اثنين راكبين فيه. وش كبر؟ ما شاء الله. لا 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 خلاص مد رجلك مد رجلك عشان بسم الله. يلا فرحان. يلا شغلها شغلها اوريك. مسفر والله بناخذ حقك ابو مسفر شوية بعدين خرب علي والله توي يا عيال. بس صغيرة بس صغيرة صغيرة بس صغيرة. تدري ايش المشكلة؟ انها انصب داخل ذا ماء. عرفت؟ يعني كاني قاعد. لا لا اسماعيل انت حبيب يمزح معك عاد ما تزعل. اي والله والله اي والله حبيب. بس اسمع اسمع والله حبيب. بس خلينا نروح للجهة ذي. ايش المشكلة؟ ايوه توني دخلت الحين. خلينا نروح للجهة ذي. قد ابطوا عشان احنا بنسوي شيء. استانس يعني. يلا استانس. بدايتها المطر قطرة خلوه يجي هنا. اصبر. شو اسمه ابو مسفر واحمد ما عندهم ايثار ما اثروا. امسك امسك امسك. اي نعم امسك. خلينا نطلعهم. اي والله الله يجعلني ابو صلح يا اخي. اسحب كل الجهدية الحين خلاص روح شغل. من ذا لين فقع تكفى. بس روح تكفى. لا الحالة يروح. خلاص هي الحين شغل، الحين خلاص صار يجيه بس رداد، بديت المطر. لا قطرة. هذا الحين شوية. خلني انبسط شوي تكفى. اسمع دف نفسك بالجدار. من ليش تراه القارب؟ ها؟ من ليش تراه؟ انا شريت هدية انت على احمد سعود. بشتري ان شاء الله واحد مثله. وين تحطه؟ الصوت ذا تروح منه يا الربع. الزبدة شو اسمه بشتريه منه. بشتري لي واحد يخت. اي شو وسعه. بسرعة بسرعة اركض. شغلها يدخلك. اركض يا ابو مسفر، والله فرصة فرصتك. والله فرصة فرصتك. روح. طالع وخر عنه وخر. خلها شغالة روح. هنيئا لك يا محمد. جزاك الله الخير يا صالح. خلا صالح خلها بالله خلها. روح دف، روح دف معك ابو مسفر. طفي وتشغل، انا بخليها شغالة على طول. ابو مسفر والله نخليها عشان ابرد خاطري. خلها روح دفها، روح خلها، روح دفها من هناك، روح دفها. والله براد. روح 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 والله لبس، روح قبل لا اشوف، قبل لا اشوف. روح روح. انت مزحت معي، انت اللي مزحت معي، انا ما مزحت معك. روح روح معي، انا ما مزحت معك يا صالح. صحيح ايش تبي؟ اطلق اطلق اطلق. خلاص محمد الحين ما عاد زعلان. خلاص انبسطت كذا. من يقدم ولا يحسب. يقول لي خلاص ما عاد زعلان. الظروف في سبيل الطايله يطوي البدن طوي. أبان خياس ام المويه يا شيخ. لا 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 هذيك ابيض ما طاوع عن قلبي. مش مشغلهاش. ما طاوع عن قلبي. انا يوم شفتك مروق هنا. اسمع صالح، صالح دقيقة خل بشبك اشبك. وشو؟ انا بسحبك وانت يدك سبحان الله يدي فيها مويه ويدك سحبت. والله من الفنيله يا عرفت علي؟ صالح من التيشيرت يا السفتي. جاء الثاني يقتضي حي، لا يقول من نظرة الرجال. لا لا قال لا تشغلوه، قال لا تشغلوه. توقعتكم تزعلون بسرعة. شوف وانا طفيه. ها بالله عليك اسماعيل ابغى اتبع بس. النظرة ترفع، ارفع علومك. مرفوع مرفوع مرفوع. خلوها كذا عادي عادي. اي والله خليها خلاص، خليها خليها عادي عادي. انا لا تضرب، انا انت عادي خفيف. خليها عادي صالح. والله انا ضخمة كذا والله. ما هي بجيدة، ما هي بجيدة اصلا، ما هي بجيدة. خلو ما حلو. شغل الماء كذا حلوة. شلون المطر عندك؟ خلاص الاجواء الرهيبة. يا لبي يجيك رزاز برود. مو مسفر عطاوه جاي مستشيط يا رجل. يبي يغرق. هو النظام انت اسمع اسمع، انت خليك ماسك هذه وين ما رحت، خليك ماسك هذه. سي تعطيني الفكرة اخر هناك الاصمع. يا دكتور هناك ماسك بالحجر، دف يا ماسك بالحجر انت هناك. عين صالح لبى قلبك والله. روح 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 بوسط، روح بوسط لا يجيك بيخدمك. بتدفني، ابغاك تدفني عاد. عصفور يا وسخ. الا ياخذ عقلك انت وعصافيرك يا الله يا حتى بالماء معنا. حسبي الله عشين. مسك صلعتها. صلعتها هذا احمد سعود. شو اسمه؟ استرخي احمد سعود روح. ترى في اثنين والله مبسوط حسبي الله جدا. لا لا والله شو اسمه خذيت القارب ذا معي البحرين، تمشيت في البحر فيه. احمد صالح دف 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 نفسك، دف نفسك، دف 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 على الجهة ذي، على الجهة ذي. غرقتني الله لا يبارك بالعدو. كافو يا مصروح، حطيت ايدي والله. والله كنت حاط ايدي والله. ودع الجهة. والله انها علقت يا عيال. اسالك بالله. اي والله. حسبي الله عليك. ايوه لا تقفل. خلاص. علقت مرتين بقوة. مرتين بقوة ورا بعض. خلاص خربت. فخر. علقت. منو خربها؟ سوى party. party اسلامي. تعال امسك امسك، خله عندك، خله عندك. ايوه امسك عندك طرف، عندك طرف. سو party اسلامي، حفلة اسلامية. احنا.